بسم الله الرحمن الرحيم. ارجو من المدرب العراق الجديد، مدرب العراق الجديد، شهر رمضان مبارك علينا، المفروض ما ينزل بالواسطات. اهم شيء علي حسن اللاعب العراقي البصراوي اللي من مدينة البصرة الرياضية العراقيه. المفروض المدرب هذا الجديد ينزل علي حسني لاعب محترف ولاعب يلعب اللواعيب المحترفين اللي يعرفون شلون يقسمون نص شبه هجوم. وارجو من يونس محمود يطلع لنا جول واحد، ارجو من يونس محمود بالله العظيم. وعلي حسني لازم ينزل يا مدرب العراقي، واذا ما يطلع، اذا ما ينزل علي حسني يعني تصير غير شكل. احكي حكي ازيد من راضي شنيشل عليك. لا تقول مدرب عراقي وجديد، انت هم لاعب عراقي. انزل لك للساحه كفيلك العباس. باكر انا بالملعب والعب طوبة والبيت الضم وشيت على اللواعيب وخلي الحضر ينرفع ينقفل ما ادري. كفيلك العباس مسودة باكر زين لحيتي وشواربي خاطر اطلع فرق زاهل. مو حجي، لا تقولوا له حجي. يونس محمود ما يعطونا رقم 10، ليش؟ انا ادري ليش. يونس محمود لاعب المنتخب الوطني، وارجو من يونس محمود كون ما يعتزل بالعباس فضل بالطابوق الصير غير شكل بالقران الكريم. وارجو من المدرب العراقي، ارجو من المدرب العراقي هذا الجديد ينزل علي حسني ولا ينزل بالواسطات. عندنا لواعيب محترفين. ها. سلام شاكر. سلام شاكر، علي حسين رحيمه، كرار قاسم، ايش هذول؟ هوار وين؟ علي عدنان موجود هسه بالعشار بالفندق نايم، فندق شراتون، ادري بيه. امبارح رحت له وشفته وتماسك وياه وهاي. ارجو من المدرب العراقي ينزل اللواعيب الزينين. هوار وين؟ هو من محمد شايب كردي خي ولا ما اريده. بالطابوق يصير غير شكل. شلون فلسطين؟ ماهر ابو ذان طنان ودوه هلا.